مرحبا يا اصدقاء. طبعا محرمتش من اخر مره نزلت لكم فيها فيديو عن دوستويفسكي. لما نزلت فيديو مراجعه روايه الفقراء، ردود الفعل على مراجعه روايه الفقراء كان غريب جدا. يعني اغلب الناس كانت متضايقه انا ليه قلت انا ما حبيتش الروايه، في حين ان انا وضحت في الفيديو بتاع روايه الفقراء اكتر من مره ان ممكن يكون السبب في الترجمة، والترجمة كانت سيئة، عشان كده في حاجات كتيرة مفهمتهاش، فبالتالي ما عجبتنيش الرواية. ما قلتش انا كرهت الرواية، انا قلت انه كل الكتب اللي تيجي قدامي لدوستويفسكي ما بتخلينيش احبه زي ما الناس بتحبه. عشان مش بنطق اسماء الناس بالروسية صح، او كانت الاسماء صعبة عليا، بدأت الناس تقولي ايه ده انت ازاي ما عرفتيش تنطقيها، انطقوها انتوا برافو عليكم. وكمان ناس زعلت ان انا ازاي ما قلتش اسم دوستويفسكي صح زي ما بينطقوه بالروسية. انا مش روسية، انت شايفين انا روسية؟ لا انا روسية، ولا لغتي الام الروسية، فبالتالي انا بقرأه زي ما بيبقى مكتوب عندنا في كتب الترجمة، فيودور دوستويفسكي. المفروض انا بقى اقعد اعوج لساني؟ انا ما بعرفش انطق روسية ومش متعلمة روسية، معلش. بس انا استغربت الناس متضايقة ليه، يعني خلاص يا جماعة مشوها. بعدين احنا ما حبيتش دوستويفسكي، الله يرحمه لو كان عايش ما كانش هيضايقوا قوي كده زي ما انتوا اتضايقتوا ان انا ما حبيتوش. ما علينا، روايه الفقراء ما كانتش اول تجربه مع دوستويفسكي، كان قبلها جربت له روايه الزوج الابدي وما كانتش حلوه. جربت له وانا في اولى جامعه باين، قرات الجريمه والعقاب وفاكره ان هي كانت كويسه لانها اثرت فيا لحد النهارده، بس كانت تقيله فما قلتش اني بكرهه. في حاجات اهو قراتها زي الجريمه والعقاب كانت عجباني، الفقراء كانت عجباني نص نص مش قوي. روايه النهارده بصراحة عجبتني. رواية المقامر انا لقيت كومنت اول ما نزلت الفيديو بتاع رواية الفقراء وان انا ما حبيتهاش قوي، لقيت كومنت واحد بيقول لي اقرأي رواية المقامر هتعجبك، وفعلا شكرا للشخص ده، ممتنة ليك، رواية المقامر عجبتني. محبين دوستويفسكي ارفعوا لي بقى الراية الخضراء بدل الكارت الاحمر اللي انتوا كنتوا مديهوني قبل كده. رواية المقامر المميز فيها واللي لفت نظري اصلا ان الرواية اتكتبت على مدار اسبوعين بس. يعني كان مطلوب من دوستويفسكي انه خلال باين 25 يوم لازم يقدم الكتاب ده ويتكتب في ميعاده، يا اما الشخص اللي المفروض هيقدم له الكتاب ده هياخد حقوق ملكية نشر كل كتب دوستويفسكي ليه هو. فدي كانت حاجة مثيرة للاهتمام، ان رواية المفروض لدوستويفسكي ومعروفة، مش هقول مش معروفة، مش اشهر رواياته ولكن معروفة عنه، اتكتبت في الفترة القصيرة دي وطلعت بالجمال اللي انا قرأته. بالاضافة لانه هي اتكتبت في وقت قصير، كمان لفت نظري ان دوستويفسكي كان مريض بالمقامرة، كان مدمن عليها، وبرضه الفترة اللي كتب فيها الرواية دي كانت هي فترة ادمانه على المقامرة قبل ما يبطلها نهائي. انا قرأت الكتاب وسمعته على ابليكيشن كتاب صوتي، مش سبونسرد ولا حاجة، ده كان من الكتب المجانية اللي موجودة، فلفت نظري مع الكومنت بتاع الشخص اللي عمل لي اقرأي رواية المقامر، فقمت محملاها. هي طويلة شوية 5 ساعات، بس انا مش عارفة هو شخص واحد بس اللي كان بيقرأ الكتاب بصوته، لان هو لو شخص واحد الشخص ده كان عظيم لانه قادر انه يمثل صوت الستات، سواء كانت بولينا او الجدة، فبالتالي صوتها عجوز. بقيت بفرق صوت أليكسس عن مستر أصلي عن الجنرال، يعني كان شخص رائع. ده لو شخص واحد يعني ارفع له القبعة تحية واحتراما. شرحي للرواية النهاردة هيكون يمكن فيه شوية احداث بحرقها، مش بحرق كل الاحداث، مش هحرق عليكم كل الاحداث، بس عشان اقدر اتكلم عن الرواية وعن الاحداث بشكل عام لازم هقول شوية تفاصيل حصلت، مش حرق كلي. فلو حد عنده حساسية من حوار الحرق، او ما تقوليش كل اللي في الرواية، او ما تقوليلناش الاحداث اللي معرفش ايه، فاعتقد ان انتوا ممكن الفيديو ده ما يبقاش ليكوا. يعني البطل بتاعنا اسمه أليكسس إيفانوفيتش. البطل ده بيشتغل مدرس عند الجنرال. أليكسس بيدرس اطفال الجنرال زي مدرس خصوصي، وكلهم قاعدين في فندق غالبا هو ملك الجنرال. أليكسس بيحب بولينا بنت الجنرال، بنشوف قد ايه هو بيحبها. هو شخص على قد حاله، مدرس بياخد المرتب بتاعه، في حين ان الجنرال وعيلته وبنته هم من طبقة ارستقراطية. أليكسس بيحب المقامرة بس ما بيجازفش كتير علشان ما يخسرش الفلوس اللي معاه، وفي نفس الوقت هو بيحب بولينا بنت الجنرال. فبولينا بنشوف قد ايه هي بتستغله خلال الكتاب، وان هي اصلا ما بتحبوش وهو خلاص هيموت عليها، بس بتستغله استغلال لدرجة اللي هو انا استغربت انت ليه مكمل معاها
كده. بنشوف بدايات استغلال بولينا لأليكسس بان هي تقوله خد الفلوس دي العب لي بيها امور علشان انا عايزة العائد بتاعها عشان انا محتاجة فلوس. بعد الحاح منها وفي النهاية هو اضطر انه يوافق، نزل البار او نزل الكازينو وراح يلعب قمار، كسب لها المبلغ اللي هي كانت محتاجاه وراح قدمه لها. بنشوف ان الشكر بتاعها كان مبهم. بنشوف فعلا في الرواية ان قد ايه هي ما كانتش مهتمية بيه وان هو بيعمل اي حاجة علشانها، لدرجة ان هو قال لها في مرة وهما متمشيين جنب جسر، قال لها انت لو طلبتي مني دلوقتي حالا اني انط في المية علشان افدي حياتي ليكي فانا هنط من غير اي تردد. طب لو قلت لك تنط من هنا، لو ده هيثبت لك انك ايه؟ فيعني بنشوف مدى حبه ليها ومدى استغلالها ليه، وهي اصلا مبينه له ده. يعني هي مثلا مش بتضحك عليه وبتقول انا كمان بحبك، هي مبينه له الاستغلال بس هو مستمر في الموضوع. بيبدا يظهر لنا في الروايه شخصيه جديده وهو مستر أصلي. مستر أصلي هو رجل انجليزي ظهر موجود في الفندق، عارفهم بشكل ما، عارف الجنرال وعارف بولينا، ووقع هو كمان في غرام بولينا. أليكسس ومستر أصلي الاتنين قعدوا مع بعض، وعرف أليكسس من مستر أصلي ان الجنرال في حالة إفلاس وان حالتهم المادية مش كويسة، وان الجنرال مستني بفارغ الصبر الجدة او عمته اللي بيسموها كلهم الجدة ان هي تموت عشان يقدر يورثها، وكل شويه بيقعد يبعت لها جوابات عشان يشوف هي ماتت ولا لسه، علشان مستني الورث بتاعها بفارغ الصبر. في يوم من الايام تقرر بولينا تلعب على أليكسس كالعاده، ان هي قالت له في يوم من الايام مش انت قلت هتعمل اي حاجه علشاني انا اطلبها منك، انا عايزاك تسخر من البارون والبارونه دول وتستهزأ بيهم بس كده علشان انا استمتع واضحك. فهو زي الهبل معرفش معاه كده ليه، راح واستهزأ بيهم. وللأسف دول كانوا شخصيات مهمة جدا للجنرال، ومن بعدها بدأت أحداث الرواية تتغير. أحداث الرواية اتغيرت من الحدث ده لأن بسبب الموضوع ده أليكسس خسر شغله، ولكن فضل في الفندق بسبب الجدة اللي رجعت لهم وقالت لهم أنا عارفة أنكم مستنيين موتي لكن أنا مش هموت ومش هديكوا الفلوس بتاعتي. واكتشفنا ان هي بتحب أليكسس، وبعد كده أليكسس بدأ يعلمها المقامرة. هتبدأ احداث الرواية تتغير، في حاجات كتيرة قوي هتحصل، في حاجات كتيرة هتحصل لأليكسس، حاجات هتحصل للجدة، وحاجات هتحصل لبولينا وللجنرال. محرقتش عليكم حاجة، كل الاحداث اللي انا قلتها دي حصلت في البداية وبس. يا اصدقاء كده اكون خلصت مراجعة كتاب المقامر او رواية المقامر للكاتب الروسي دوستويفسكي. اتمنى لو انتوا كمان قرأتوا حاجة تانية لدوستويفسكي غير اللي انا قلت عليهم وغير اللي انا قرأتهم قولولي، يمكن اقرأ حاجة كمان وتعجبني زي ما دي عجبت. اديت الرواية دي على جودريدز 4/5. فعلا كانت الرواية مليانة زي ما كل الناس كانت بتقعد تقول وانا ما شفتش قبل كده، انه دوستويفسكي عنده القدرة على انه يحكي المشاعر البشرية بكل صدق. فعلا الرواية دي كانت مليانة مشاعر كتير، منها مشاعر الغضب، منها مشاعر الحقد، منها مشاعر الاستغلال، وكمان منها مشاعر الحب، ومنها مشاعر الاهتمام، وفي الطمع، وفي مشاعر كتيرة جدا لشخصيات كتيرة موجودة في الرواية. مش كتيرة قوي زي ما قلت لكم، الشخصيات عددها مش كبير ولكن الأحداث كانت كتيرة. بس كفاية رغي، أشوفكم في فيديو تاني. سلام.